أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق ثاقب كل نفس لما حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من مدافع بين الصلب والترائب ثم إنه على رجعه وقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع قول فصل ما بالهستيون إنه يكيدون كيدا وكيد كيدا ثم الكافرين أنشرهم رويدا. صدق الله العظيم.